اهلا بيكم، انا حسام سمير بتاع ديزاين. ان شاء الله النهارده هنستكمل مع بعض سلسله الكورس الخاص بتعلم الادوبي فوتوشوب، وده الدرس رقم 10 معانا في الدوره التعليميه ديت، واللي من خلاله نتعرف مع بعض عن اداه البراش تول او اداه الفرشه. كمان هنتعرف مع بعض على اداه الممحاه او اداه الاستيكه من خلال الجزء دوت، نتعرف عليهم بالتفصيل، وهم 2 من الادوات لا يقلوا اهميه عن الاداه اللي اتشرحت في الدرس السابق، وهو اداه البين تول. فبالتالي من غير تفاصيل كتير انزل اخبط اللايك ويلا بينا. ننتقل للجزء العملي بتاع حلقة النهاردة، واللي من خلاله اول حاجة هنتعرف عليها هي الاداة الاولى واداة البراش تول. عندك اداة البراش تول بالشكل ده في شريط التول بار. عندك عايزك تلاحظ حاجة، ان انت عندك اداتين تحمل نفس الاسم، واحدة اسمها هيستوري براش تول والتانية اسمها براش تول فقط. احنا بنتكلم في الحلقة دي عن البراش تول فقط، واللي اختصارها في الكيبورد حرف البي. بالتالي لما تيجي تدوس عليها كليك هتلاحظ عندك ان عندك شريط خصائص جديد فتح لك بالطريقة دي. وزي ما اتفقنا اي اداة انت بتستخدمها بتلاقي لها شريط خصائص خاص بيها، هي زي ما اتعرفنا على اداة الريكتنجل والشريط خصائص بتاعها والبين تول، وهكذا نفس الكيفية اداة البراش تول ليها شريط خصائص خاص بيها هي. لما بتيجي تختار البراش تول عندك او اداة الفرشة بتبتدي ان هي تظهر معاك بالشكل ده في صفحة العمل بتاعتك. لو هي مش ظاهره معاك بالشكل ده او الشكل الدائري بتاعها مش ظاهر معاك، في الحاله دي ممكن تبقى ظاهره معاك بالطريقه دي، فانت مش عارف شكل الاداه او شكل الفرشه اللي انت مختارها او حجمها ايه. بالتالي ده راجع لانك مفعل زرار الكبس في الكيبورد بتاعك. بتقدر ان انت تقفل زرار الكبس فيرجع الشكل الستاندر اللي هو متعارف عليه يظهر لك مره تانية. كمان لو جيت في صفحه العمل هنا دوست كليك هتلاحظ ان البرنامج بيديلك بقى مجموعه الفرش دي، وهي الفرش الستاندر اللي بتيجي من خلال البرنامج او بتيجي اوتوماتيك مع البرنامج. تمام. عندك حاجة هنا اسمها السايز، وده من الكلمة معروف المعنى بتاعه، كلما زدنا في حجم السايز زاد بتاع البراش، كلما قللنا الحجم بيقل. لكن تقدر تستخدم شارت كات في الكيبورد عن طريق الدال والجيم فانك تكبر البراش ده. ما هو مش معقول وانت شغال كل شويه تدوس كليك وتحدد من هنا بشكل يدوي، فبالتالي الدال والجيم بتقدر ان انت تصغر منهم الفرشه بتاعتك. بعد كده عندك هنا تاني خيار، والخيار ده خاص ب ان البراش بتاعك او الفرشه بتاعتك تكون ناعمه او حاده او شارب. يعني ايه الكلام دوت؟ خلونا نتكلم بشكل عملي اكتر. ليكن انا هنا خلاص اخترت اداه البراش تول وابتدي اختار اللون اللي على كيفي، وليكن هختار اللون الاحمر، وهبتدي اجي هنا ادوس كليك. زي ما انت ملاحظ الكليك انا دوست كليك، ولكن هنا الكليك بسيط او الكليك شبه خفيف جدا. ده راجع ليه؟ راجع لان انا هنا قايل اداه البراش تول او اداه الفرشه فوق في قيمه الفلو ديت ان انا عايز التاثير بقيمه 30% فقط. ولكن لو خلينا التاثير هنا 100% ودوسنا اوكي، لاحظ ايه اللي هيحصل لو جينا دوسنا كليك مره تانية. هنا الفرق بقى واضح ان الكليك بتاعك او الدوسه بتاعتك تاثيرها اوضح من الكليكايه الاولانيه. فبالتالي هنا لاحظنا ان الفلو والاوبازيتي هما نفس الكيفيه اللي احنا شرحناهم في درس الطبقات لما اتكلمنا عن الاوبازيتي او الشفافيه بتاعت كل لاير. هنا كمان اداه البراش تول تحمل شفافيه خاصه بيها وتحمل قوه تاثير خاصه بيها. تقدر ان انت بتتحكم من الاوبازيتي او الشفافيه بتاعتها من هنا، وبنفس الكيفيه من الفلو بتقدر زي كانك بالظبط بتستخدم هنا الطبقات وعندك اوبازيتي وفيل، هنا اللي بيساويهم الاوبازيتي والفلو. فاتمنى ان الموضوع يكون واضح معاك، والحاجات دي احنا شرحناها بالتفصيل في درس الطبقات، فاتمنى ان انت تكون ماشي معايا بالتدريج بحيث ان المعلومات تبقى ماشيه معاك بالتوازي. طيب برضو انا ما فهمتش لما جيت اتكلمت معاك عن هنا في حاجه اسمها شارب وحاجه اسمها فرشه ناعمه. طيب يعني ايه الكلام دوت؟ ليكن انا هنا هخلي القيمه هي 0 واجي ادوس كليك. لاحظ ان الكليك او الفرشه عندي الاطراف بتاعتها هنا ناعمه، يعني مش حاده مش شارب. كلما بعدنا عن المنتصف
بدأ اللون يبقى ناعم ويخف معايا. طيب لو انا واخد نفس الاداة وجيت كليك هنا، وبدل ما اخليه 100 اخليه وليكن 50، واجي ادوس هنا كليك في طبقة جديدة، بتيجي تعمل طبقة جديدة عن طريق اداة البلس، وده تعرفنا عليه في الدرس السابق. فبنيجي هنا ندوس كليك، لاحظ ايه الفرق؟ انا هنا عملت تأثير 50%، فلاحظ ايه الفرق؟ هنا كانت ناعم، كلما بعدت عن المنتصف كلما قل اللون، وكلما كان الحدة بتاعتك ناعمة. بينما هنا عشان احنا واخدين 50%، لاحظ اللون بقى داكن اكتر في معظم الدائرة مع انها نفس الحجم ونفس الكيفية. كلما بعدنا بدأ اللون يبقى ناعم، شبه ناعم، ولكن مش بنفس النعومة الاولانية اللي كانت هنا. ده لان احنا مختارين 50%، ولكن لو احنا مختارين دي بقى 100%، لاحظ ايه اللي هيحصل؟ نعمل طبقة جديدة ونيجي ندوس كليك، فلاحظ ايه اللي حصل المرة دي؟ الفرق واضح جدا، ان البرش هنا اصبحت حادة، اصبح الحواف من البداية للنهاية اللون داكن، او اللون اللي انت مختاره مركز. بالتالي ده الفرق ما بين انك تستخدم فرشة القيمة بتاعتها 0 فتطلع معاك بالشكل ده، وده الفرق ما بين انك تجيب 50% هنا وده الشكل بتاعها، وده الحدة تبقى 100%، فتلاحظ ان اللون مركز معاك في الضغطة الواحدة. بالتالي ده اللي انا عايزك تعرفه، او عايزك تكون على علم بيه. كمان زي ما قلت لك، عندك هنا بقى الاوبازيتي وعندك هنا الفلو. الاوبازيتي والفلو ده زي ما اتفقنا، انا لو جبت هنا الاوبازيتي او الشفافية خليته 50% ومختار برش حاد جدا، وجيت دوست كليك، لاحظ ايه اللي حصل؟ هو عمل لك برش حاد فعلا، ولكن شبه شفاف للشيء اللي وراه. بالتالي كلما قللت الاوبازيتي هنا قلت معاك شفافية اللون او تركيز اللون. كذلك الفلو نفس القصة، هي الاوبازيتي والفلو تساوي ما تكلمنا عنه في درس الطبقات فيما يخص الاوبازيتي بتاع الطبقات والفيل بتاع الطبقات. بالتالي هي الوظيفة، ولكن هنا بشكل مختلف، مكانها مختلف في الشيت الخصائص، وبدل فيل بتلاقي هنا فلو. بالتالي ده اللي انا عايزك تبقى عارفه، او ده الفرق الجوهري. طيب ده البرنامج بيديلك براش تول او بيديلك فرش بشكل ستاندر. طيب انا عندي فرش بقى تانية كتير جايبها عن طريق الانترنت ومحملها زي كده. خلينا نعلي الفلو هنا عشان يبقى التأثير واضح. جايب فرش طرطشة دم، فرش مختلفة كتير. فبالتالي الفرش دي طيب عشان اضيفها للبرنامج واقدر ان انا استخدمها زي ما حسام بيستخدمها، يعمل ايه في الحالة دي؟ بتيجي تدوس هنا كليك على اداة البراش تول فوق، او انك تيجي تدوس كليك في اي منطقة فاضية. عندك الترس الترس ده لو جيت دوست عليه كليك بتلاحظ مجموعة خيارات. كذلك لو انت فتحت نفس النافذة دي من فوق عندك نفس الترس، لو دوست عليها يفتح لك نفس الخيارات. يهمني فيها هو خيار الامبورت براش، يعني استرد لي او استورد ليا فرشة جاهزة مسبقا. بالتالي لما بتيجي تدوس عليها بيفتح لك النافذة دي كما لو انك هتفتح صورة، ولكن في الحالة دي انت ما بتفتحش صورة، انت بتبتدي تروح للماتيريال او الملف اللي انت محمله عن طريق جوجل. تكتب في جوجل براش تول فوتوشوب داونلود، فبيطلع لك خيارات كتير، وبتبتدي ان انت تحمل الفرشة المناسبة ليك، وتبتدي ان هي تنزل عندك على هيئة فايل زي ده، ليكن انت حاطه على الديسك توب، حاطه في مايكروسوفت ماي دوكيمنت، هكذا بتحطه في اي مكان. تيجي تدوس عليه كليك وتعمل له لود او تحميل، فتلاحظ ان البرنامج اضاف لك الفرشة بتاعتك المطلوبة في اخر الفرش عندك. يعني انت لو نزلت هنا هتلاحظ ان البرنامج بدأ يديلك فولدر جديد باسم الفرشة اللي انت لسه عامل لها لود، ولما بتيجي تفتح الفولدر ده بتلاحظ بقى ان هو مديلك الفرشة ان انت ضفتها دلوقتي وللتو واللحظة. طيب برضو ازاي احمل بقى البراش تول دي عن طريق الانترنت؟ خلونا نتوجه للبراوزر بتاعنا، وليكن انا هفتح هنا جوجل اهو عادي جدا، وابتدي اكتب كلمة براش تول
ومجرد ما تكتب براش تول هتلاقي ان هو ادالك براش تول او براش فوتوشوب. لو جيت دوست عليها وكتبنا جنبها كلمة داونلود هتلاحظ ان المواقع دي كلها فتحت لك، او النتائج البحث كل دي ظهر عندك. انا يهمني فيها الموقع اللي هو التالي لان ده اشهر موقع للبراش تول واغلبهم مجاني، فبتبتدي بقى ان انت تختار اي شكل انت عايزه. او لو انت هتبحث عن براش تول معينة وليكن سحاب، تكتب هنا سكاي وتدوس سيرش فيبتدي يطلع لك فرش السحاب او فرش السماء. تبتدي بقى ان انت تفتح اي فرشة انت عايزها، يكن خلونا نقول له طلع البراش بس، وهنبتدي ان احنا نختار اي فرشة احنا عايزينها. وليكن انا عجباني الفرشة دي اللي هي بتاعت البابل او الحلقات المدورة دي. بتيجي تدوس هنا فري داونلود وبتنزل عندك على هيئة ملف زي ما وريتك من هنا. تيجي بعد كده على اداة البراش تول وتدوس على الترس وتدوس امبورت براش وينزل عندك ملف زي ده، بتعمل له لود وبنفس الكيفية بقى بيفضل عندك في البرنامج وتقدر تستخدمه. دي طريقة اضافة الفرشة لبرنامج الادوبي فوتو. ودي كده اول اداة معانا. اتعرفنا ازاي ان احنا بنضيف فرشة خاصة من عن طريق الانترنت، ازاي ان احنا نتحكم في حدية الفرشة وسمكها او الحجم بتاعها. اخر حاجة عايز اشرحها لك في الاداة ديت وهي ان انت عندك هنا في المربع ده لما بتيجي تدوس كليك عندك شكل البرش اللي انت مستخدمه او الفرشة اللي انت مستخدمها. المربع ده فيه هنا بوينت فوق وبوينت تحت. لو انت شايف الشكل الدائري ده، لو انت عايز تحول الفرشة دي لشكل مسطح، بتبتدي ان انت تقرب البرش ده كده او النقطتين دول من بعض، فبتلاحظ ان البرش بدل ما شكل دائري اصبحت شكل مقوس على الارض. وبتقدر ان انت تقلل النعومة هنا تخليها زيرو بحيث ان هي تبقى ناعمة جدا. فلما تيجي تعمل كليكاية زي كده تقدر تستخدم الكليكاية دي، وليكن مثلا هنعمل اضاءة على الارض فبتبتدي تلاحظ التأثير التالي. فده الاستخدام اللي انا عايز افهمه لك. كمان بعد النقطتين دول عندك السهم ده، السهم ده بيشير لشكل البرش، يعني انت عايزه بزاوية يمين زاوية شمال تحت فوق هكذا. دي اخر حاجة كنت حابب ان انا اشرحها لك في اداة الفرشة، بحيث ان انا اكون لمتها لك كلها مع بعضها كده بكل الخصائص بتاعتها. بعد كده نستكمل الدرس بتاعنا وخلونا نتكلم عن تاني اداة وهي اداة الايزر او اداة الممحاة، اداة الاستيكة. كل واحد بيحب يسميها اسم من 3 اسماء دول، فبالتالي احنا بنتكلم هنا عن اداة الاستيكة ديت. جيت دوست عليها كليك هتلاحظ ان البرنامج بيديلك 3 خيارات، وكذلك الامر نفسه عندك شريط الخصائص الخاص بالاداة ديت اختلف تماما. مجرد ما فعلنا الاداة دي لاحظنا ان شريط الخصائص هنا اختلف، ولكن هنبتدي ان احنا نطبق عملي بحيث ان احنا نتعرف على مفهوم الاداة ديت. وليكن انا هنا هبتدي افتح صور الماتيريال التالي، هتلاقيها تحت في وصف الفيديو تقدر تحملها. ودول ال4 صور اللي احنا هنطبق عليهم الدرس النهارده او المهمه اللي هتطلب منك النهارده. فبالتالي يكون انا هنا هبتدي افتح اول صوره اعمل لها عمليه اوبن وهي للاعب ليونيل ميسي. بالتالي اداه الاستيكه دي بنقدر عن طريق ان احنا نختارها اول خيار اللي هو ايزر تول او الاداه ديت، ونبتدي ان احنا نيجي هنا نصغر من الدال والجيم. تقدر ان انت برضو بنفس الكيفيه اللي تعرفنا عليها في اداه الفرشه هنا تخلي السايز زي ما انت عايز او من الدال والجيم، وهنا حديه البرش او نعومته، وتقدر ان انت تبتدي تعمل عمليه كليك وتحذف معاك. طيب انا ليه لما بدوس كليك بيطلع معاك لون اسود، ما بيطلعش الخلفيه ما بتشفش او ليه ما بتحذفش معاك بتطلع لك لون اسود؟ بالتالي السبب هنا راجع ان انت عندك طبقه اللاير دي عليها قفل. القفل ده مهم جدا ان انت تشيله عشان يبتدي يحذف معاك. طب اشيله ازاي؟ دبل كليك عليه او دبل ضغط عليه وابتدي النافذه دي تطلع لك. هتدوس اوكي هتلاحظ ان القفل اتشال. لو جينا هنا عملنا نفس الحركه ودوسنا كليك هيبتدي ان هو بالفعل يبتدي يعمل عمليه حذف معاك. وبالتاكيد كلما جينا مثلا قربنا من اطراف الشخصيه تقدر ان انت مديله الجيم
تصغر البرش بتاعك بحيث ان انت تبتدي ما تخشش على الاجزاء اللي هي من جوه بتاعت ليونيل ميسي. طيب دي في الحالة الاولى، وانا هنا رجعت القفل مرة تانية. طيب هو ليه برضو كان بيختار، لو انا سايب القفل وبحذف، ليه كان بيختار لون اسود مش اي لون تاني؟ هنا راجع ان انا عندك هنا بيبقى فيه لونين، انا هنا مختار اللون الاسود الطبقة اللي من تحت، فبالتالي بما انها عليها قفل فالبرنامج بيقول لي اي تكة او اي كليك انت هتدوسه هنا هستبدله لك باللون اللي انت هتضيفه لي هنا رقم 2 هنا. فلو ليكن انا هنا مختار لون ازرق وجيت دوست، المرة دي استبدلهولي فعلا مسح، ولكن استبدلهولي بلون ازرق لان انا هنا مش شايل القفل زي ما اتفقنا، ولكن دبل كليك عليه هبتدي ان هو يتشال القفل وتقدر ان انت تحذف. طيب دي اول اداة، وزي ما قلت لك فوق عندك هنا الاوبازيتي او الشفافية بتاعت الاداة ديت في شريط الخصائص، تقدر ان انت تخفه او تخليه وليكن مثلا بدل 100% نخليه احنا 30% او 33%. ده ايه الفرق؟ لو انت جيت دوست كده الفرق ان عملية المسح اصبحت خفيفة، ولكنها الدوسة ما بتمسحش 100%. ولكن لو انا هنا معلي الاوبازيتي الكليكة الواحدة بتحذف فعلا 100%، يعني اي كليك هدوسه اللي وراه هيتشال 100%. نفس الكيفية بالظبط، هي خاصة بالاوبازيتي او تأثير الفرشة او تأثير الكليكة بتاعتك الواحدة. كذلك الفلو هو الامر اللي احنا تعرفنا عليه في اداة البراش تول او اداة الفرشة، نفسه هو الفلو هنا اهو. طيب دي اول اداة في الايزر تول، لو انت جيت دوست عليها كليك هتبتدي ان انت تلاحظ اول خيار معانا وده اللي احنا لسه شارحينه. طيب الاداة التانية والاداة التالتة خلونا ناخدهم بالترتيب، وليكن احنا هنبتدي ناخد اداة الباك جراوند ايزر تول، وهتلاحظ ان شريط الخصائص عندك فوق اختلف او اصبح مختلف زي ما اتفقنا. والاداة ديت قايمة على انك بتقول للبرنامج لو انا دوست لك على لون معين اللون ده احذفهولي او احذف لي كل اللون القريب ليه. بمعنى ايه الكلام دوت؟ لو انا مكبر البرش ده كده ومختار اداة الباك جراوند ايزر تول وجيت دوست كليك، لاحظ حذف لك كل الابيض اللي في المنطقة دي، وجه عند الشعر وراح عمل ستوب. ليه ما دخلش على الشعر؟ لانه مش لون بني، يعني اقصد مش لون ابيض، فاللون هنا بني فما حذفلكش منه حاجة. ولكن لو انا جيت في منطقة زي دي دوست كليك، لاحظ ايه اللي حصل؟ حذف لي الابيض، ولكن كمان حذف لي الابيض اللي جوه التيشيرت. طيب ده راجع لايه او ايه سبب الحاجة دي؟ بكل بساطة شريط الخصائص فوق هتلاحظ ان انت عندك الخيار التالي، الخيار ده مكتوب فيه 37، الرقم ده كلما زاد كلما انا قلت للبرنامج خد للون اللي انا بحدده او بدوس عليه كليك وكل درجاته ومشتقاته، فبالتالي كلما زاد الرقم ده لاحظ لو انا خليته 100% وجيت هنا دوست كليك هيبتدي ياخد لي الابيض وكل مشتقاته في الابيض، فالمره دي حذف لي جزء من الوش على الشعر على فبالتالي دي الفكره. لو انا هنا قللت القيمه بقى وخليتها وليكن 10 وابتديت ان انا اقول للبرنامج احذف لي، بالفعل حذف لي الابيض ولكن ما دخلش على الشعر. ليه؟ لان هو هنا انا محدده ب10، يعني من الاخر كده انا عايزك تحذف لي الابيض ويا دوبك يعني ممكن تشيل حاجه فوق الابيض بدرجه او درجتين، ولكن مش لدرجه ان انت تحذف لي لون زي البني مع الابيض. اتمنى ان الموضوع يكون واصل معاك. تقدر بعد كده ان انت تدوس كليك على كل جزء في الابيض ويبتدي ان هو يحذف معاك. وليكن انا لو جيت هنا هدوس كليك، لاحظ المرة دي ما دخلش على اللون الابيض اللي في التيشيرت لان هنا الابيض اغمق من الابيض اللي هنا. ده راجع ان انا قللت القيمة هنا من 30 خليناها 10، فلما دوسنا كليك هنا المرة دي ما حذفش حاجة في التيشيرت. ولو لاحظت ان هو حذف حاجة في التيشيرت قلل القيمة هنا وارجع دوس كنترول زائد حرف الزد، ارجع خطوة للخلف وقلل هنا القيمة خليها مثلا 5، دوس كليك هتلاحظ ان هو حذف لك اللي بره وما دخلش على التيشيرت. وهكذا لما تلاحظ ان هو بدأ يخش على الالوان اللي انت مش عايز تحذفها قلل القيمة دي
او العكس صحيح، لو انت عايزه يحذف حاجة معينة زود القيمة دي فيبتدي ياخد لك الابيض ومشتقاته. يكون انا هنا هبتدي ان انا ادوس كليك على الالوان الابيض، طبعا انا هنا شايل القفل من تحت فبالتالي بيحذف معاك او بيبتدي يعمل عملية تفريغ معاك. وهتبتدي ان انت تمشي على كل جزء ابيض يقابلك تدوس عليه كليك لحد ما تفرغ الصورة وتصبح معاك صورة مفرغة زي دي، تقدر ان انت تشدها على اي ماتيريال وتعمل عملية. وليكن ابتدي مثلا ان انا اجي هنا واختار وليكن اداة البراش تول وابتدي اختار اللون الاحمر، وممكن الون واعمل لون احمر خلف الشخصية بدل اللون الابيض اللي كان عليه. فيبتدي ان انت تقدر بقى تعمل الحاجة دي بناء على ذوقك انت. طيب دي تاني اداة في اداة الايزر تول او اداة الاستيكة. اخر اداة معانا اخر اداة معانا وهي اداة الماجيك ايزر تول. طيب دي خلونا نستخدمها برضو، فهنروح نفتح مثال تاني عشان ما بقاش بطبقلك على نفس المنوال. وليكن خلونا هنا نجيب صورة محمد صلاح. الاداة ديت هي زي الاداة اللي فاتت بالظبط، ولكن هي اداة سحرية اكتر منها، مش معتمدة على ان انت تفضل تدوس كده كليك وتمشي على كل لون ابيض وهكذا. لا، الاداة المرة دي هنا معتمدة على انك تجيب اداة الماجيك ايزر تول دي، وابتدي اقول للبرنامج انا عايز ادوس على لون محدد، اللون ده مجرد ما ادوس عليه احذف لي كل اللي شبهه في الخلفية. فلما اجي ادوس هنا كليك حذف لك كل الابيض اللي في المنطقة دي لان هو كله درجة واحدة. ولكن لاحظ نفس الكيفية لما دوسنا كليك ايه اللي حصل، لان المنطقة دي فيها لون ابيض حذف لك جزء منها. طيب انا لو مش عايزه يخش على الابيض اللي هنا وعايزه يحذف الابيض اللي في المنطقة اللي فوق بس، عندك نفس الخيار اللي هو مكتوب جنبه 11. كلما قللت فيه كلما جيت دوست كليك لاحظ ايه اللي حصل، المرة دي ما دخلش على التيشيرت بالشكل الفج. ممكن كمان اقلله سيكة كمان وادوس كليك فلاحظ ايه اللي حصل، بالفعل المرة دي ما دخليش خالص على التيشيرت. ولو جيت هنا في المنطقة دي دوست كليك هيمسح لك كل الابيض اللي في المنطقة دي، مش هيخش لك على التيشيرت. كذلك نفس الامر هنا دوست كليك فحذف. فاذا هنا دي اداة مش معتمدة على اني افضل اضغط بقى على كل ابيض بشكل يدوي وبشكل عشوائي، لا، هنا انا بقول للبرنامج انا هديلك درجات لون معينة مش عايزك تتخطاه، وليكن انا عايز 3 درجات من اللون اللي هدوس لك عليه احذفولي من الخلفية وبس. وبنفس الكيفية كمان تقدر بقى بعد كده تستخدم محمد صلاح ده في اي ديزاين تاني. وليكن انت تقدر عن طريق اداة الريكتنجل تول اللي انا شرحتها لك في دروس سابقة ان انت تبتدي تعمل وليكن شكل باللون دوت كده او اللون الموف، وممكن تبتدي تعمل واحدة كمان هنا وتبتدي تغير اللون هنا في الجزئية دي بحيث ان انت تبتدي تعمل مثلا خلفية بسيطة جدا كده بعد ما عملت عملية التفريغ. وتقدر بعد كده تكتب اسمك بأداة التكست واللي شرحناها برضو في الدروس السابقة. تكتب مثلا هنا اسمك، وليكن انا هنا هكتب اسمي بالمنظر ده، وممكن بقى اضيف التكست في اي حتة. تقدر بعد كده تسيف العمل بتاعك وتشاركني بيه في الجروب اللي سايبهولك تحت في وصف الفيديو، وبالتأكيد هتلاقي عندك ال4 ملفات دول هسيبهم لك تحت في وصف الفيديو، بحيث ان المطلوب منك النهاردة ان انت تفرغ صورة بأداة الاستيكة اللي احنا لسه شارحينها، واحدة من ال3 ادوات دول، وتقدر ان انت تفرغ بيها الصورة. ومطلوب ان انت تحاكي الشكل اللي انا لسه عملته ده، باختلاف طبعا ان انت تختار الوان تانية وتكتب اسمك انت وتشاركني بالعمل ده على الجروب. وبكده خلصنا الجزء ده من الكورس بتاعنا، واللي من خلاله اتعرفنا مع بعض على اداة البراش تول او اداة الفرشة. كمان اتعرفنا مع بعض على اداة الممحاة او اداة الاستيكة،
وعرفنا ازاي ان احنا بنخصص كل اداة من دول ونستخدمها استخدام عملي، بالاضافة ان احنا اتعرفنا ازاي ان احنا نضيف برش تول جاهز من خلال الانترنت، ازاي ان احنا نقدر نجيب فرشة جاهزة بحيث انها تديني افكت او تديني تأثير مختلف عن اللي البرنامج بيديهولك بشكل ستاندر، ويساعدك اثناء عملية التصميم ويطلع الاخراج بتاعك بكواليتي اعلى. بالتالي كل ده اتشرح النهارده. اخيرا ما تنساش ان انت تطبق الجزء العملي او التاسك المهمة بتاعت الحلقة ديت، بانك تحمل الماتيريال اللي سيبها لك تحت في وصف الفيديو، تعمل عملية تفريغ بسيطة للصورة اللي سيبها لك زي ما شفت بشكل عملي وتشرح النهارده. فبالتالي مهم جدا ان انت تعمل المهمة دي، شاركني بيها في الجروب اللي سايبه لك كمان في وصف الفيديو. اخيرا ما تنساش ان انت تدعم الفيديو ده تحت بلايك، عايزين نوصل الفيديو ده لايكات كتير بحيث ان هو يوصل لاكبر عدد من الناس. كمان مهم ان انت تشترك في القناة، فعل زر الجرس. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.